سلام مشاهدين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم الجو مخضر. كما كتشوفوا الطبيعه رجعت زوينه دابا. اكتست واحد الحله خضراء وتبارك الله ما شاء الله، الوريضات يعني تفتحوا. الطبيعه رجعت زوينه دابا، يعني الناس اللي كيخرجوا في هذه الوقيته هذه راه اصلا اليوم كان نهار مشمش وكان زوين، وانا خرجت وشاركت معكم لقطات قليله من ديك الخريجه اللي خرجتها. ومن بعد مشيت للمرجان، شاركت معكم بعض اللقطات من المرجان، وكنتمنى لكم سنه سعيده تدخل عليكم بالصحه والعافيه وكل ما كتمناو في حياتكم الشخصيه والعمليه وفي عالم افتراضي. الله يوفق الجميع والله يسهل على الجميع. هادو اللوازم ديال شجرة رأس السنة، هادو اللوازم ديالها أو الاحتياجات ديال الشجرة هما هادو، كيكونوا ديك الكويرات وبعض الألعاب كما هاد العصفور هذا. هادو هما العصافير اللي كنا كنتقاتلوا عليهم في الشرط الأول. الكرات. وشكرا لكم على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات وشكرا لكل واحد خلى لي تعليق زوين، تعليق محفز وبصمة، شكرا ليه. وكنتمنى من الناس اللي غير مشتركين في القناة يشتركوا في القناة فضلا وليس أمرا. حيت فاش كندخل الإحصائيات صراحة كيبقى فينا الحال. كنشوفوا النسبة اللي كتفرج فينا، يعني شنو نقول لكم، اكثر من 75% ديال الناس اللي غير مشتركين هما الناس المتبعين ديالنا. كنتمنى تشتركوا في القناة ويدوم التواصل بيناتنا. وشكرا لكم والى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، وسنة سعيدة على الجميع.